كي لا ندخل في مقدمات طويلة أو وقت محدود. تحدثنا بالأمس عن الأشياء التي لا تبغيها ولا تريدها ولا تحبها المرأة في الرجل، حتى يتقدم شاب إلى أمها وسألت فهي لا تحب هذه الصفات الثمانية التي تحدثنا فيها، وتظل المرأة حتى بعد مكثها تحت سقف واحد مع زوج إذا وجدته بخيلا فهي لا تحب بخله، إذا وجدته فضلا غليظا لا تحب فضالته ولا غلظته، إن وجدته جبانا لا تحب جبنه، إن وجدته غير نظيف لا تحب عدم نظافته، إن وجدته غادرا لا يفي الوعد فلا تحب هذا منه، وإنما تحب الذي يوفي بالوعود. إذا وجدته فاجرا ونرى الفجور واضحا فيما بعد الطلاق، الناس بعد الطلاق أو فسخ الخطبة الكارثة الكبرى أن كل واحد يظهر عيوب الآخر ويخرج أسرار البيت خارجه، وهذا الفجور لا تحبه المرأة في الرجل كما لا يحبه أيضا الرجل في المرأة، وأيضا المرأة لا تحب الرجل الخفيف الذي ليس له هوية واضحة أو له كاريزما أو شخصية أو يتكلم يعني بثقة ويتكلم في المفيد ولا يتكلم في الأمور التافهة. أيضا قلنا إن الصفة الثامنة التي توقفنا في محاضرات الأمس عندها أنها لا تحب الرجل البارد الذي لا يغار، وفي المقابل تكره أيضا الرجل الذي يغار في صغير الأمر وكبير. اليوم نبدأ الكلام عن الأشياء التي لا يحبها الرجل في المرأة. الزوج يعني ما الذي يكرهه في زوجته؟ أول شيء وبالذات الزوج اللي يعني تصاحبه جيناته العربية، الجينات اللي من أصول عربية، يكره الرجل سبحان الله المرأة المسيطرة التي تقنع من حولها أن الريموت كنترول في يدها وأنها دائما هي المتصرفة في صغير الأمر وكبير. وجاء المطعم بن عدي أحد عظماء قريش يخطب عائشة إلى ابنه، وبعدين غاب الرجل مطعم لم يعد في زيارة بيت أبي بكر مرة طلبها وغاب. في وقت من الأوقات فوجئ أبو بكر بالنبي صلى الله عليه وسلم يتقدم لخطبة عائشة، فأبو بكر لما جاءت المرأة تبلغ أم رومان هي زوجة أبي بكر وأم عائشة، يعني كان الواجب أمر طبيعي لما يأتي النبي صلى الله عليه وسلم لخطبة أي فتاة أو إنسانة أو امرأة في مكة أو المدينة أو جزيرة العرب، الأمر الطبيعي عند الأب والأم القبول أم الرفض؟ القبول. مجرد أن الرسول يتقدم يقبل، أو تقول أم رومان والله احنا موافقين، أمر طبيعي. من يرفض رسول الله زوجا أو صهرا؟ لكن أم رومان تعرف حدودها وتعطي أبا بكر كما تعطي المرأة الصالحة قيادة دفة السفينة إلى قائد واحد. عمركم سمعتوا عن بلد لها 2 ملوك أو 2 أمراء أو 2 رؤساء؟ لازم لها إيه؟ لكن الرئيس ده أو الملك له مستشارين، أكبر مستشار له هي زوجته، إما أن تكون هي التي بيدها المقود، وإما أن تكون مهمشة تماما وتكون سلبية تماما ولا يحب الرجل لا هذا ولا ذاك. أم رومان قالت للتي بشرتها برحمة النبي صلى الله عليه وسلم في زواج عائشة انظريني حتى يعود أبو بكر. هذه هي المرأة الحصيفة المهذبة التي تعرف أن تكبر الزوج عند الآخر. لكن كثير من الأزواج والزوجات من باب الطرائف
الدين، أو أن تصغر المرأة زوجها أمام أقاربه أو أمه أو أهله أو حتى أولاده. هنا ليست بحصافة ولا ذكاء ولا فطنة، إنما هذه أو هذا عبارة عن غباء مركز. غباء مركز. طيب، أم رومان أبلغت أبا بكر. أبو بكر ذهب إلى مطعم، لأن المطعم كما قلنا طلب يد عائشة لولده. فلما تقرر المقام من أبي بكر في بيت المطعم، قال مطعم بن عدي: كنت قد ذكرت عائشة لولدك ولم تأتي إليه، جيت مرة وكأنك حجزتها من باب الحجز يعني أو استعداد للزواج، ثم ما رأيتها بعد. خرجت زوجة المطعم من داخل البيت، خلوا بالكم من الدخول. قالت: يا أبا بكر. هي لما سمعت سؤال أبي بكر يبقى أين كانت جالسة؟ إذا كانت تبحث عن المحمول بتاع مطعم، صح؟ ما قبل عصر المحمول، هي تريد أن تتجسس على أخبار. فقالت: يا أبا بكر، لو زوجنا ولدنا من ابنتك أصبته، يعني خرجته من دين آبائه وأجداده إلى الدين الذي تتبعه أنت، دين محمد صلى الله عليه وسلم. إذا معنى هذا أن البيت يرفض تكملة مشروع الزواج. ماذا قال أبو بكر؟ قال: إني أكرم مطعما. يعني من الذي طلب عائشة وابنه؟ مطعم. فالكلام مع من؟ مطعم بن عدي. فقال مطعم بن عدي: الرأي ما سمعت يا أبا بكر. يعني الرأي رأي من؟ يبقى المسيطرة. المرأة المسيطرة هذه مبغوضة عند الجميع، لا حماتها تحبها، ولا أختها الكبيرة تحبها، ولا حتى أمها تحبها، ولا زوجها تحبها. فإنسانة هي تعيش في داخل عالم من 4 مرايا. أنا لو دخلت إلى غرفة فيها 4 مرايا من كل اتجاه أرى نفسي 1000 أنا، فلا أرى إلا أنا. وهذه كلمتنا: ألا أرى إلا أنا، وأن العالم فيه غير أنا كثير. فالمرأة المسيطرة لا يحبها. هذا أمر أنا كما قلت بالأمس، أولادنا الأزواج يراجعوا العيوب الثمانية مع أنفسهم ويرى إيه العيب الذي لا تحبه المرأة، كذلك اليوم بناتي من الزوجات يراعين ويراجعن ما هي الصفة التي سبحان الله. يعني أضرب مثال بسيط: لو وزعنا الآن وريقات صغيرة، يعني إدارة الندوة توزع وريقات للمتزوجين والمتزوجات، والسؤال مطروح على الكل: أنت قد مر عليك أكثر من 5 أو 10 سنوات بزواجك من فلان، وأنت مر عليك أكثر من كذا سنة زواج من فلان. والسؤال مطروح: هل إذا عادت بك الحياة مرة أخرى هل تتزوجها وهل تتزوجين؟ ونعمل اقتراع سري، الأخوات يكونوا خلف الستار زي الانتخابات النزيهة اللي هي نزيهة الأماكن، يعني النزيهة خلاص، واختيارات نزيهة أيضا حر لا يراقبك فيه أحد. الإجابة العارفة، الإجابة العارفة، لأن الإنسان منا لا يتعود أو لم نتعود على الشكر لنعم الله عز وجل. الرجل الصالح يقول ما كان يتحمل صلاة الأخلاق ولا سوء طباع ولا عصبية ولا مد يد ولا بغض أحيانا إلا هذه المرأة الصالحة. والزوج الصالح يقول إيه؟ والله لأمي كانت لا تتحملني في البيت قبل الزواج، وأبويا كان يقول البنت دي متمردة زي فلان وفلان، ورغم ذلك تحملني هذا الرجل جزاه الله خيرا. هذا هو جواب المؤمن الصادق الذي يرى نعم
العدل في المؤسسات، العدل في الشركات، انا ليا 50% وانت ليا 50%، انا ليا 48 وانت ليا 52. ده في المؤسسات الاقتصاديه. في البيوت مفيش حاجه اسمها العدل على 50 و 50، لا، البيوت تقام على الفضل. يعني ايه على الفضل؟ الكارثه الكبرى التي لا نفهمها، المرأة عندما تغضب تحب ان تتكلم، المرأة لما تغضب تحب تعبر عما يغضبها، الرجل لما يغضب يحب ان يتقوقع، ومع تقوقع الرجل وفضفضة المرأة لا يلتقيان. بمعنى هو جاي في حالة يرثى لها، في حالة غضب. علماء النفس يقولون التنين يدخل الكهف. المصيبة في المرأة التي لا تفهم تريد إخراج التنين من الكهف أو الدخول مجازفة إلى التنين داخل الكهف، وفي كلتيهما مصيبة. يعني هي عايزة تدخل احكي لي الحكاية، والراجل بطبيعته تفصيلي. يعني ايه تفصيلي؟ يعني أنا المراهنات في الإسلام حرام، لكن أقول كل أولادي الحاضرين الآن بعد ما نخرج من القاعة، فرضنا لأول مرة حضروا هذا في هذا المكان، صف لي يا ولدي القاعة بالضبط، كم عمود في القاعة وكم لون من باقة الورد التي كانت أمام الشيخ. ولا يا شيخ هو كان أمام باقة ورد؟ سبحان الله، معقول؟ هو كان في أعمدة في القاعة؟ نسأل الأخوات عندهم تقول لك ما اصل من عمود للعمود ياخد 3 صفوف فيهم كذا واحد، سبحان الله. والشيخ كان عنده لون روز ولون ابيض ولون مال ورق اخضر. المراه تفصيليه الحدث والرجل اجمالي الحدث، وبين اجماليه الحدث وتفصيل الحدث تحدث مشاكل. الحل ان الرجل يفوق تفصيليته شويه، يعني يذكر تفصيل. مثال: اذهب يا ابا فلان الى الولد المتقدم لبنتنا، وهم واخدين على خاطرهم مننا ليه؟ وهم غاضبين منا ليه؟ انا بالله عليك اكلمكم لغه عربيه ولا لهجه مصريه؟ انا فيما اظن لغه عربيه حتى يشك الناس ولا يعرفون من اين اتانا. الكلمه لغه عربيه مفهوم الجميع. الحمد لله، عايز اطمن بس. اللهجات تفرقنا واللغة تجمعنا. المهم، فيذهب فلان فيجد أن الرجل والد العريس المتقدم قد أغلق الباب ولم يكمل الزيجة. خلاص يعود الرجل يعني واخذ في نفسه شيء، خلاص لا يريد أن يكون التفاصيل. هي تسأله لما دخلت كيف استقبلك؟ هو الرجل نسي كيف استقبله، هو دخل كلام في الموضوع وخلص. وبعدين كان لابس ايه؟ وهل زوجته خرجت ولا ما خرجت؟ ولما قدموا عصير ولا شاي؟ ولما اجلسوك في الصالون ولا في غرفه المعيشه؟ ولقيت خرج بره على الباب، انتظرك لما نزلت من السياره ولا انتظر في الداخل وكان وجهه مخدر؟ الرجل يكره هذه التفاصيل، هو رايح لمهمه، لان نظرته الفسيولوجيه بكلام علمي نظره الرجل اماميه. يعني ايه؟ يرى امامه عاقبه الاحداث. المراه علميا نظرتها جانبيه، جانب الحدث. سبحان الله، ده دايما في تفاصيل يمين وشمال. المراه ترى على بعد 180 درجه دائريه، واقوى المخلوقات التي خلقها رب العباد لا ترى الا 90 درجه. صحيح. في عالم الخيول لو ان فارسا جاء الى الفرس خارج منطقه 90 درجه، الفرس يبدا يتعصب ويبتدي يرفض ويبتدي يرفص ويبتدي يريد ان يعود، لانه يشعر ان الاتي له خارج حدود رؤيته عدو يريد به شرا. علميا في عالم الحيوان اما في عالم المخلوقات الانسيه، الانس والجن، الرجل نظرته الى الامام فقط، لا يهتم بتفاصيل الحدث. سبحان الله. اما ولذلك لو ان 2 من الاخوان لصالح المؤسسه او المسجد هنا ذهبوا لشراء اي شيء سبحان الله، ولو حتى هذا الشرشف الذي يوضع على
هذه المنظمه. سبحان الله، الرجل مع زميل ياخذ 3 دقائق، ايه رايك في هذا؟ ماشي جميل، اشتري. الاخت ما شاء الله تشوف وترى كم خير فيه، وهل هو هاند ميد ولا معمول عن طريق الماشين او عن طريق ماكينه الطباعه، وتشوف هل هو مطبوع. هذه طبيعه، ليس هذا ذما وليس هذا مدحا، هذه كاميرا تصويريه لنفسيه الرجل والمراه، وعدم فهمنا الطرف مع الاخر هي القضيه. سبحان الله. ولذلك الرسول صلى الله عليه وسلم في لحظات موته قال: مروا ابا بكر فليصلي بالناس. هذا امر واضح، مروا ابا بكر فليصلي بالناس. ماذا تقول عائشه؟ ان ابا بكر رجل اسيف، يعني كثير البكاء، لن يسمع الناس من البكاء. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: مروا ابا بكر فليصلي بالناس. ماذا تقول عائشه؟ ان ابا بكر رجل اسيف، نفس القضيه. يأمر المرة الثالثة: مروا ابا بكر فليصلي بالناس. قالت: ان ابا بكر، قال: مروا ابا بكر فليصلي بالناس ان كن انتن صواحب يوسف. الكلام، فالكلام التفصيلي موجود عند اكثر التقييم، وعند التي لا علاقه لها بالايمان. دي صفه ليس دما، لا. والرجل اجمالي الحدث لا يحب التفصيلات. وبعدين الرجل اللي هو لا يحب التفصيلات قليل الصبر، مع السؤال الثالث يبدا في الغضب. واذا غضب هو من غير ما يغضب، الله غني، يعني هو من غير ما يغضب سؤال، فما بال لو غضب، يعني تيجي ردود تكون عنه. انا اريد ان اقول ان اول صفه لا يحبها الرجل في المراه هي المراه المسيطره. وانا اقول ان المراه الذكيه العاقله هي التي تدعي. ولذلك انا اقول كل النفاق محرم وغير مستحب الا نفاق في حالتين اباحهما لنا النبي صلى الله عليه وسلم: كذب الرجل على زوجته، وكذب الزوجه على الكذب في الحدود المباحه. بمعنى يقول لها: والله ما شاء الله وجودك في البيت البركه كلها، اذا غبت وسافرت الى البلاد البركه تتبخر من البيت، وفي قلبه يقول: يا رب تسافر سنه ولا سنتين. هذا كذب مباح، كذب مباح. يقال ان رجل لم يحضر الدوره دي، ما حضرش يعني، فلذلك هو مش عارف المفاتيح فين. فزوجته هو صريح واضح يعني، والصراحه لما تكون يعني قويه قد لا يقبلها الاخر. وقفت هو الزوج امراه يعني جمالها على قدر حامل، يعني بتقول له: قول لي يا ابو فلان، انا لما اقف كل يوم امام المراه كده واشعر اننا مدخل جمال الكون، هل ده في كبر؟ قال: لا، ده في عمل. سبحان الله العظيم. هذا انسان الصراحه بتاعته قاتله فلا يصلح. فاذا التعامل بين الزوج والزوجه يجب لا يقام على العدل بل يقام على الفضل. يعني ايه يقام على الفضل؟ يعني مساحه الخير التي في الجانب الاخر. يعني انا اريد اليوم ارجع كده وعدد حسنات زوجتك، وانت يا ابنتي عددي حسنات زوجك. تقول: والله الرجل ده اقبله بنسبه 70%، يبقى في كام بالمئة شر؟ 30. تتجنب المرأة الصالحة 30 وتعيش في ال70. هذه معيشة الفضل. وهو يرى فيها بوجهة نظر 60% حسنات خير و40% سيئات. لا داعي لأن يعيش نفسه بال40%، يعيش بال60% الحسنات التي يراها فيسعد حاله، ياخذ جانب النعم. سيدنا عيسى عليه السلام يمر مع الحواريين على عزكم الله كلب ميت اسود ومنتفخ برائحه سيئه. قالوا: يا روح الله ما انتن رائحه هذا الكلب وما اقبح منظره. قال عيسى: ولكن ما اشد بياض اسنانه. يبقى سيدنا عيسى بعينيه الجميلتين على ما وقعت العين الجميله؟ على شيء طيب، على شيء طيب. لان في الناس عندها نقد زي بالضبط ابنائنا في المدرسه. الاب يكون احمق، الولد يحصل علامه معينه درجه قليله في اللغه مثلا الفرنسيه او اللغه الانجليزيه مثلا، وبقيه العلامات متفوق فيها، يترك كل ده. وليه يعني لماذا هذه الدرجه والعلامه التي تدل
يدل على انك فاشل في هذه الماده ولن تصلح. الام تقول ما شاء الله لا قوه الا بالله. الام الناصحه لا قوه ما شاء الله في كذا كذا، وفي الكيمياء كذا، وفي الفيزياء كذا، وفي شيء الله اكبر ان شاء الله المره القادمه تتفوق في الماده الاخيره دي كما تفوقت، ولن ترتفع معنويتك. نحن نحب الثناء، كل الناس تحب، الله يحب الثناء، ولذلك امر من عباده ان يثنوا على رب العباد عز وجل. يعني جل ثناؤه، عظم جاهه، تقدست اسماؤه. بهذا المنطق الله يحب، والناس تحب ومجبوله على حب من احسن اليها وكراهيه من اساء. عمر الله يرضى عليه يقول اللهم لا تجعل بفاجر علي نعمه حتى لا احبه. سبحان الله. ولذلك تبنى البيوت على الفضل، وتبنى على التغافل والتغافر. التغافل والتغافر يعني بمعنى ايه التغافل والتغافر؟ يعني هعمل ان ايه تغافل مش واحد بالي والتغافر في نفس الوقت. التغافل معناه ان اغض الطرف عن عيوب تظهر امامي مره واثنين وثلاثه واعمل اننا مش واخد بالي. يقول حكيمنا العربي ليس الغبي بسيد في قومه بل ان سيد قومه يتغاضى. يعني ايه؟ البنت بلغت عندها 15 سنه 17 مثلا، تاتي لتهمس في اذن امها بامر يخصها. الاب اللي هو الفضول زياده عن اللزوم في ايه؟ لا ما فيش امر، لا انا عايز اعرف في ايه. اما ده غير بعيد سبحان الله لا اله الا انت. تدخل نفسك في منطقه مش منطقتك. ليست يعني من شروط الابوه ان تسال عن صغير الامر وكبير. مره زمان كان امراه تشكو من زوجها الذي يحل التقاعد، تقول يا شيخ انا زوجي من ساعه ما يحل التقاعد اول ما ينام يبدا في الكلام، يعني ينام يغط في النوم يبدا في الكلام، عايز علاج له. اتركيه بالنهار يعبر عن مكنونات نفسه ان شاء الله ينام مستريح بالليل، لكن هو مكتوب فبالليل عقل الباطن يشتغل. سبحان الله. احنا برضه الذكاء الاجتماعي نحن ينقصنا احيانا الذكاء الاجتماعي. فالتغافل اعمل ان انا مش واخد بالي مره واثنين وثلاثه، حتى مع الاولاد. مش كل ما يعمل الولد خطا، ما كلنا خطاؤون، كلنا في حاله خطا، فاتغافل عن بعض الامور. يبقى اذا البيوت تبنى على الفضل وعلى التغافل وعلى التغافر. وانا عايز عهد امام الله عز وجل من الجميع داخلي الان ان لا تبيت يوما انت وزوجتك الا وقد رضي طرف عن طرف. نتراضى قبل ما ننام، خلاص الدنيا نفرض انا مت نمت وادركتني المنيه، الامر واحد، او هي نامت اذا لابد من التغافل والتراضي قبل النوم اول بالاول. ولكن احيانا في بيوت يخاصم الرجل زوجته في داخل البيت 6 أشهر، هو مش واخد باله من النقطه. بعد اليوم الرابع من الخصام ملك الحسنات يتوقف عن كتابه اي حسنه. هذا حكم. يعني لا يحل لمؤمن ان يهجر اخاه فوق ايه؟ 3. ما شاء الله في الحفظ ايه؟ الله اكبر في التطبيق الله اكبر عليه. فالثالث ان بعد اليوم الثالث ان يعرض هذا ويعرض هذا، وخيرهم الذي يبدا السلام. فلما تعرض المرأة ويعرض الرجل يتوقف ملك الحسنات عنده وملك الحسنات عنده عن كتابة أي حسنة إلا أن يصطلح. والله لو ما خرجت من الدورة إلا بهذه تكفي. سنة الفضل، سنة التغافل، سنة التغافل. يعني الواحد إيه؟ يغض الطرف أولا بأول، عندئذ تستقيم الأمور بفضل الله سبحانه وتعالى. أمنا ميمونة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم في الليلة التي يبيت الرسول عندها خرج، قام فارتدى ثيابه وخرج. ظنت هي أنه ذهب إلى زوجته فأغلقت الباب خلفه. كان زمان في بلادنا لا تغلق الأبواب، يعني
مجرد الباب بس يغلق، يعني لا توضع القرابيس والاقفال والدهاليز. فبعد هنيهه عاد ففتح الباب لم يفتح، هي غلقته من الداخل. فطرق الباب، افتحي يا ميمونه. قالت له اذهب حيثما كنت. عايز اتصور مسلم كده موديل 2012 في اواخر ابريل، سبحان الله العظيم، وفي استطلاع شهر مايو، سبحان الله، ان تصنع معه زوجته هذا الامر. هي بدون ما تجد ورقه من تحت الباب او تذكره السفر، سبحان الله. والكارثه العجيبه التي الفناها في القرنين الاخيرين، كان الزوجه لما تغضب من زوجها لا تترك البيت، هو اللي يترك البيت. الان اول ما تغضب تترك البيت. قال ربنا لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن. حتى بعد الطلاق نعمل ايه لما يخرجوش؟ هذا بيته. مش لا تخرجوهن من بيوتكم، لا، قال ربنا من ايه؟ من بيوتهن. ببيت من؟ هو يستطيع ينام عند صديقه، ينام في الفندق، ينام في المسجد، ينام في الحجة، في سيارته، لكن هي مملكتها لا تخرج منه. لا تخرجوهن من بيوتهن. فأين نحن من كتاب الله؟ نحن نتزوج في البداية على كتاب والسنة، مش نوثق الزواج. يقول الله إن استخرت الله سبحانه وتعالى أن تزوجني موكلتك ابنتك فلانة بنت فلان مني على كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم وعلى الصداق المسمى بيننا. يبقى تزوج على ايه؟ على كتاب والسنة. عند المعيشة لا نعيش مع الكتاب والسنة. عند الطلاق خارج الإسلام بتاتا. هذه كارثتنا. نحن كلاميون نتكلم كثيرا ونعلم كثيرا، والبيوت مخوخة من الداخل، والذي ليس عنده سلام نفسي لن يعطي سلاما للآخرين. ولذلك أقول إن عقدا نفسية تهزنا أحيانا، فعندما ندخل على مسألة الزواج أو أبناؤنا تظهر هذه العقد واضحة جلية، سبحان الله. ولذلك المؤمن الصادق هو الذي يعيش في مرحلة الفضل ومرحلة التغافل ومرحلة التغافل. إيه الصفة الثانية التي لا يحبها الرجل؟ الرجل لا يحب المرأة تكذب. المرأة الكذابة من أسوأ الصفات. يظن العبد أحيانا أن الكذب ينجي، والمرأة بطبيعتها، طبيعة المرأة أنها صادقة أمينة لا تحب الكذب، الأمر الطبيعي. لكن هناك استثناءات، أن تكذب المرأة نتيجة أن هو رد فعل لما يقول لها أنت يجب عليك ألا تكلمي أمك في الهاتف مثلا. هو أجرم في هذا حتى لو كانت أمها مشركة. قالت أسماء يا رسول الله إن أمي وصلت هنا وهي مشركة أفأصلها؟ قال صليها يا أسماء. شركها عليها، لكن هي أم ولا الإسلام ابنتها أخرجها من شرك أبدا. لم يخرج الأمومة والبنوة، وإنما وجب على الإنسان ألا يقطع ما أمر الله به أن يوصل. كما أن لك أم تحب أن تحترم، هي لها أم تحب أن توصل. الوشائج الاجتماعية هكذا. نعم إذا أمر الرجل زوجته أطاعته، زوجته يعني أطاعته، ولكن فيما يرضي الله، ليس بتقطيع ما أمر الله به أن يوصل. بالعكس، أنت تستريح إذا وصلت زوجتك أهلها وشعرت أنك تشجعها على هذا. والرجل طفل صغير يريد منك يا ابنتي أن تشجعيه على أن يتواصل مع أخته ومع أمه ومع عمته ومع خاله، وأن تكون هي صلة التواصل. والله أعرف أناس وعائلات أهل الزوج يحبون زوجة ابنهم أكثر من ولدهم، وإذا حدثت مشادة ما بين الزوج وزوجته تقف أم زوجها في صفها ضد ولدها. هذه الإنسان تكون صادقة. وكثير من كنا بهذا المنطق. وايه فايده دروس العلم ومجالس العلم والفضائيات وما شاء الله علينا لا قوه الا بالله، دوره مش عارف في ايه ومحاضره في كذا وانا سمعت الشيخ الفلاني كذا والاستاذه فلانه تقول كذا. اذا لابد من ان هذا الامر يكون ايه؟ يكون واضحا في الوشائج والصلات الاجتماعيه. اذا الرجل لا يحب الكذب من المرأة، واذا كذبت مره الشيطان يدخل يقول له هي تكذب عليك في كل مره، سبحان الله. ولذلك
الرجل هرب من قوم يريدون قتله، فمر على رجل يفتل حبالا من كومة ليف، حضر ليف من اللي هو موجود على النخيل، فيفتل حبالا، فقال خبئني خبئني، قال ادخل تحت كومة الليف تلك. دخل الرجل كتب انفاسه، جاء القوم الذين يريدون قتله، قالوا يا رجل هل رايت رجلا من مده يمر امامك من هنا؟ قال نعم. قالوا واين هو؟ قال تحت كومة الليف هذه. الرجل حصل له رفعه، فنظر بعضهم لبعض، هذا معقول يدخل تحت كومة الليف نفسه يضيق ويموت؟ الرجل يضحك علينا، فغادروا المكان وايه فخرج من تحت كومة الليف يمسك بتلابيب الرجل. انا اقول لك خبئني، فلا اسكت، الصدق نجاك. لو قلت له لا مش موجود، طب فتشوا المكان. اذا الصدق، انا ارى الشيطان عايز يريني ان الصدق عاقبته وخيمه، لكن الصدق عاقبته رشد، عاقبته خير، عاقبته ليه؟ يعني ايكون المؤمن كذابا؟ ابدا، المؤمن لا يعرف الكذب سبحان الله، لان الكذب منقصه، والمسلم الصادق والمسلمه الصادقه لا يعرف الكذب. الصفه الثالثه التي لا يحبها الرجل في زوجته المراه الشرسه، اللي هي الشرسه يعني الاسلام نفسه، النبي صلى الله عليه وسلم يكره الرجل يتشبه بالنساء والمراه تتشبه بالرجال، هذه كارثه كبرى سبحان الله. يعني هذا يعني المراه خلقت كل ذره منها تدل على انها انثى، بدليل انظروا الى التوأم، ولد وبنت، بعد سنه من الولاده البنت تضم الدميه الى صدرها وتسرح لها شعرها سبحان الله، والولد ماسك مسدس، ماسك حجر يجي في الزجاج يكسر الدنيا، صوته عالي سبحان الله، ما شاء الله صوته مرتفع زي عمه زي ابن عمه سبحان الله يعني. وكانت الكوارث التي تغضبني انا شخصيا، بعض الازواج والزوجات يحبوا يخلصوا مشاكلهم مع بعض باظهار عيب اخر. مثلا بنت يكون مثلا يعني متعثره في التعليم، فامها تقول ايه؟ وقاعده مع الزوج، البنت دي طالعه غبيه لعمتها، العمه عايشه هناك في امريكا مالهاش دعوه ولا تعرف سبحان الله. هو استنى يعني يخزن عنده في الهارد ديسك بتاعه، بعد شويه كده الولد الولد كده يقول كلام اي كلام مش الولد ده اهبل زي خاله، لا حول ولا قوه الا بالله، يشتم الخاله وتشتم العمه. ايه النقص في نقص التدخين، هناك تركيبه النقص. ليه؟ لان احنا لا يجب ان ندخل على اعراض الناس وعلى بيوت الناس. انا فشلت في تربيه ولدي، لا داعي ان تعيب على خالد. هي فشلت في تربيه ابنتها، لا داعي ان تعيب على عمتها سبحان الله. ما ذنب العمه وما ذنب الخال وما ذنب الجد والجده. ولذلك يعني دائما عندما اصلح بين زوج وزوجه، بعد ما نتكلم يعني ونبتدي ننظف الجروح النفسيه اللي موجوده عند الاثنين، انا اترككم مع بعض 10 دقائق بس يتعاتبوا بلطف، يبتدوا يذكروا حسن العشره، الايام الطيبه، وجود الاولاد، النعم اللي احنا فيها، رب العباد، وهكذا. ربما يفيق هذا وتفيق تلك سبحان الله. لكن يعني اريد ان اقول ان المسلم يعني عند هاجس الشيطان الاول تصير له. الرجل لا يحب المراه الشرسه التي تاخذ دور الرجل او تتسلط والناس يخافونها، لان في الناس اذا دخلوا في مجلس في اخوات ربنا يبارك فيهم، اذا دخلت واحده معينه حتى تتكلم، رويتر وصلت، السوشيتد بريس وصلت، CNN تنقل الاخبار على الهواء. والمجالس بالامانه، المجالس بالامانه. كان زمان في الخمسينات والستينات كانوا يقولوا اذا اردت ان تنشر خبرا قله لامراه وقل لها اياك ان تنشري. اصبح الرجال الان اسوء من هذا سبحان الله. يعني كان الاول تنفرد النساء بنشر الاخبار، اصبح الرجال الان يتكلمون فيما لا يجب وفيما لا يجب. الصفه الرابعه التي لا يحبها الرجل بالمراه، المراه الانعزاليه، لا دعوه بحد، وده انا بيتي وخلاص. انا الناس يحسدون على ايه؟ سبحان الله، لا حول ولا قوه. زي بعض الشباب
وضع سلسله. تعالى يا ولد، ايه السلسله دي؟ وده آية الكرسي. الله، ليه؟ من الحسد. انت تحس على ايه؟ ده اللي ما عندوش عيل ولا طفل ما يتمنى ابدا ان ينجب اذا كانت الامنيات بهذا الشكل. فواحد من يعني من فقراء بغداد عايز يترك البيت، فقالوا يا فلان ليه تترك البيت؟ قال والله لي جيران يحسدونني. فنظروا على البيت بل عن غرفه ما فيها اثاث ولا اغراض، سجاده قديمه وجرى فيها الماء وقربه معلقه فيها بعض من اللبن. قالوا على ما يحسدون؟ في ايه؟ قال انتظروا، ورفع صوته ان امير المؤمنين ابقاه الله للمسلمين خيرا ارسل الي ليقتلني مع فلان وفلان وفلان، وذكر 3 اسماء ايه من علية القوم. صاح جيران انت يا لوكا تقتل مع هؤلاء؟ قال حتى على الموت لا اخلو من الحسد. بيحسدون على الموت، يعني مش عايز اموت، يعني عايزين يموتوني موتة. يعني انت تهزوا سياره، تدوس عليه حمار عزكم الله، ترفضه سبحان الله بغله، لكن مش عايز يموت موته محترمه مع انه يقتل. ففي ناس الحسد في دمها فيه، وفي ناس لما يدخلوا عندكم البيت ينقلب راسا على عقب. فورا تعملوا ايه؟ خذوا الكوب اللي شربت فيه او شرب فيه وصبوه في ماء كثير وتوضأوا منه ان شاء الله باذن الله رب العالمين. هذا علاج العين. قد يعاين الانسان ولده، ممكن تبص، ممكن تنظر نظره كده على ابنك وهو نايم تعاينه، يا الله من غير ما شاء الله لا قوه الا بالله. اي انسان ينظر الى نعمه من النعم ولا يقول ما شاء الله لا قوه الا بالله نزعت بركتها، تنزع البركه وتوضع العين في المساله. ولكن لا نحول الحياه الى عين وحسد. رجل فاشل في تربيه اولاده ولسوا محسودين، امراه فاشله في تربيه بناتها ومحسودات. لا نعول على هذا كثيرا، ولكن عندنا اذكار الصباح، اذكار المساء، نعلم اولادنا يقرأوا الفلق والناس وينفخوا في اكف 3 مرات قبل النوم ويمسحوا الوجوه. اما الاطفال الصغار فنحن كاباء وامهات الرضع قبل بعد ما ينام ونمسح على رؤوسنا هكذا ونقرا سوره الفلق وسوره الناس. هكذا كان يصنع النبي صلى الله عليه وسلم مع الحسن والحسين. لكن مساله العين لا نعطيها اكبر من حجمها. لكن هل العين حق؟ نعم. النبي صلى الله عليه وسلم يقول ان العين حق، سبحان الله. وكان بعض الحاسدين يستأجروا في جزيرة العرب لحسد الناس، يقول له اعطيك 50 دينار وتحسد لي فرس فلان او ناقة فلان. فمرة جاب واحد قال له يا اخي جاري عنده ناقة محترمة وجميلة عايز تاخد 20 دينار وتحسدها. قال له بسيطة. فتعالوا خرجوا قبل الغروب والقطعان راجعة من الارض الزراعية، فقال له انت بس اشر لي عليها بس وهي الناقه دي. قالوا ها هو صاحبها يجرها عند الشجره. فالحاسد قال للرجل ايه؟ اترى حتى الشجره فعمي الرجل. اما الحاسدان العجيبان في مملكه من الممالك كانوا 2 بيحسدوا. فالملك عمل لهم اختبار، عايز يعمل تيست كده يشوف مدى الحسد وصل عندهم لغايه فين. يعني انا واحد منكم بيطلب مطلب سوف اعطيه له، ولكن سوف اعطي اخاه ضعف ما اعطيت الاول. فطبعا من الذي يبدا؟ لا احد، لان اللي هيبدا هياخد ايه؟ النصف، والثاني هياخد ايه؟ الضعف. يقول له خد يا فلان عشان يبدا ياخد الاول الاقل. يقول لا ابدا انت الملك عصر، لا ترتفع الاصوات عندي، ابدا يا فلان. فلان وجد ان الامر خلاص الثاني هياخد ايه؟ ضعفه. قال ايها الملك؟ قال له نعم. قال له افقأ لي عينك عشان يجيب ايه؟ نسأل الله عز وجل ان يعيدنا واياكم من شر حاسد اذا حسد ومن شر عائد اذا عايد. لان الانسان سبحان الله العظيم يعني ارى والله اعلم ان الانسان الحاسد هو الانسان الذي لم يرضى بقسمة الله في الازل.
رافض ليه؟ يقول لك ليه ابنه ناجح وابني فاشل؟ ليه عنده مال وانا ما عنديش مال؟ ليه هو عايش في سويسرا وانا عايش في موزمبيق؟ يا عم احمد ربنا، يمكن لو عشت في سويسرا تنحرف. احمد ربنا سبحان الله. فالانسان المسلم يعني هو لا يعوض مشاكله على الاخرين. الرجل لا يحب المرأة الانعزالية التي تنتج بالتالي، مالهاش دعوة بالمجتمعات، تنتج بالتالي سلبية في آرائها. ولا ايه رايك يا فلان؟ ولا بتشوف؟ طب ايه رايك في القصة الفلانية؟ يعني ماليش دعوة. طب وبذلك ينسحب من حياتها هنيهة فالهنية، تجد نفسها منفردة، لأن الإنسان إيجابي. وأنا لا أظن أن امرأة في هذا العصر يعني تكون انعزالية أو سلبية، هي بس تهدد شوية من الاجتماعات زي ما إن شاء الله. سلبية حتى في ترحه وفرحه. مثال: دخل مغموم مرة وعلى الطعام الغداء أو العشاء قاعد كده سبحان الله، فمن الوقت تسأله خير يا رب إن شاء الله، فتجد يجاوب. الرجل بطبيعته لا يحب الأسئلة، صح ولا مش صح؟ ما يحبش الأسئلة، ولو كثرت الأسئلة يبتدي ردود أفعاله كأنه. لكن بطريقة أو أخرى ممكن تخص قصة، تحكي حكاية. كان عندنا زمان في القرن الرابع الهجري في مصر كان شيء اسمه وقف إيناس المريض. وقف إيناس المريض. ايه وقف إيناس المريض؟ المرضى في المستشفيات كان الأغنياء يعطوا أجر لناس تحفظ قصص الأمل والتفاؤل والنظر إلى المستقبل والحكايات الطيبة، ويقفوا بعيد عن المريض كأنهم لا يرونه، ويقصوا قصص الأمل ويقولوا ده حتى المريض اللي هناك ده الطبيب الأطباء يرون ده فيه أمل كبير في شفائه. فالمعنويات بتاع المريض سبحان الله. أما الآخر الذي ذهب ليزور صاحبه يقول له مالك يا فلان؟ يقول له اسكت، بالليل يجيني ضيق صدر وما استطعت، نفس المرض اللي مات بيه ابويا السنه اللي فاتت. لا حول ولا قوه الا بالله. هذا انسان اهبل البعيد او غبي، لان غباءه يقضي على سبحان الله. فالانسان المسلم هو الذي يشرح صدر الاخر. فالزوجه الايجابيه هي التي تعرف متى يفرح ومتى يحزن. فرضنا جدلا ان الزوج تفوق في عمل ما ورجع الى البيت في حاله من الانشراح. عملوا لي اليوم حفل تكريم وما شاء الله لا قوه الا بالله، والسيد رئيس مجلس الاداره اعطاني وسام كذا. هي تسمع، هو منتظر تهنئه، منتظر ان تشيع الامر بين الاولاد. يا اولاد ابوكم اخذ كذا. وبعدين حكينا حكايه. طيب يعني بعد ما كرموك يعني اعطوك كم الف فرنك؟ فرنك ايه؟ مش فرنك، لا فرنك ولا مارك ولا يورو ولا دولار، ما عندناش الدنيا. تمسك الاجازه كده والشهاده الوزاره. هي دي لا اله الا الله. ده هي دي يتصارع عليها كل اصحاب المؤسسه. فدي ما شاء الله تتمتع بغباء قارئ، غباء محو يوزع على اهل جنيه فيصير اينشتاين كل المشروع. ايضا الزوج لا طبعا النوعيات مش موجوده هنا، يعني المرأة الشرسه والمسيطره والكذوب موجوده في مدينه اخرى في الجنوب، في الجنوب البلقان. ما في الجنوب لا موجوده. من ضمن الصفات التي لا يحبها الرجل وهي الصفه السادسه صفه المراه العنيده، لا تغير اي حاجه، وعندها يعني حدود فاصله ما بينها مثلا وبين اهل زوجها. تاخذ فكره عن اخت الزوج انها كذا خلاص كذا، لا تغيرها. عن اقاربها تاتي المساله. ولذلك نحن قلنا من قبل ان العرب كانوا ينصحوا المتزوج لا تتزوج ثلاثه: لا الحنانه ولا الأنانة ولا المنانة. عايزين تعرفوا مين الحنانة؟ الحنانة دي كانت متزوجة واحد ومات إلى رحمة الله، يعني سواء قضاء أو قدرا أو مات يعني.
فتبدا تشوف الزوج الجديد ايده ماسكه شويه، مش كريم زي الاول كان ياتي من غير ما يطلب حد منه. ده يعني في يمسك الفرنك كده وينظر اليه يقول له لقد تعبت وتنقلت بين ايدي كثيرا، ادخل لن ترى النور الى يوم القيامه. فتقارن بين بخل هذا الزوج الثاني والكرم الاول. الله يرحمك يا فلان، هذا الحنان تحن الى الى كرم الزوج الاول. وبعدين الانانه كثيره الشكوى، ان ما لقيتش شيء تشتكي تقول يا اخوان المطر لم ينقطع اليوم، طب نعمل ايه؟ طب يعمل ايه هو الراجل سبحان الله يمسك المطر سبحان الله، مال الدنيا برد كده، طب يعمل ايه يعني؟ يعمل الدفاء في امور سبحان الله. ان تئن باي شكل تزرع الصبح دماغ اعصاب هشاشه العظام شعر بيقع، وهو يسمع نشره جويه كل يوم نشره طبيه كل يوم، يطلع من البيت مش عايز يقول ايه اول ما يخرج من البيت الحمد لله الذي نجانا من القوم. لا اله الا الله. ما قادر تصفقوا عليه. انا بصوركم لا اله الا الله ولا تزعلوا يا المهم عليكم. الانانه كثيره الانين كثيره الشكوى، والناس لا تحب كثره الشكوى لان كل واحد عنده ما يكفي. صح؟ طيب المنانه هي التي تمن على زوجها. انا شاركت معك في البيت، انا انفقت على الاولاد ساعه ما كنت معك، ليس عندك عبد بالعكس. يعني خديجه ما منت على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولما جالها من الغار وقال لها ان كذا وكذا لم تتهم ولم تهاجمه، قالت والله لن يخزيك الله ابدا. ليه؟ لانها ما رات منه او السيره الذاتيه له معها طوال السنوات 15 الماضيه كان فيها هذا النقاء وهذا الصفاء. فلا يحب الرجل المراه العنيده. خلوا بالكم وده كلام لبناتي وبالتالي للقادمات على الزواج، الرجل يكره روتينيه المراه. الرجل متقلب كما ان المراه متقلبه، بس التقلب يختلف من حاله لحاله. الرجل متقلب المزاج يريد ان يرى زوجته قد غيرت شيء، غيرت في ديكور البيت، نقلت هذا مكان، يجد شيء جديد. قد يعتبر هذا بعض النساء ان هذه تفاهات، لا، لان بعض الرجال يعتبر للاسف مطالب النساء في امور معينه تفاهات. مثلا المراه تحب ان تستقبل صديقاتها في البيت فيثنين على الديكور، على نوع الستائر، على الثريا اللي موجوده في السقف، على سجاده معينه بلون معين. الرجل يرى ان هذه كماليات لا داعي لتغييرها. ما احنا ساكنين من سنه 40 والستات زي ما هي. لا طبعا المراه ترى ان تغيير هذا الامر مهم جدا بالنسبه لها. ولذلك انا اقول دائما لما تمشي في شارع تجاري في محلات معينه وتجد ان زوجتك قد اختفت من جوارك، اعرف انها واقفه امام محل الذهب سبحان الله، لانه ذهب بعقول الناس. اللغه العربيه عجيبه. لما سمي الذهب ذهبا؟ هذا عقل الناس وطار سبحان الله، والفضه فضت الناس بعيدا عن العقل سبحان الله. هذا والمال سمي مالا لانه مال بالناس عن الحق سبحان الله. والمراه سمتها العرب احتراما ست. الست فلانه ملكت على الرجل جهاته الست سبحان الله، من باب الاحتواء وليس من باب السيطره، من باب الادب وليس سبحان الله العظيم. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم يتكلم عن حوادث عجيبه رقيقه. يقول ايما رجل دخل بيته فسمى الله وسلم على اهله وصافح زوجته وربت على يدها برفق تحاتت ذنوبهما كما تحات ورق الشجر في اليوم الشاذ. انا واثق والثقه مش مطلقه، لو هو رجع اليوم وعمل كده تضع عيد على جبهته، يا حرارتك 41 تنظر كده ابو انس معقول، ابو محمود، ابو حسن، ولكن في ثوبه الجديد، لعل وعسى ان هذا الكلام يترك تاثير. ولذلك انا ارى والله اعلم ان الابتسامه تفتح صدورا مغلقه. المراه الروتينيه
لا يحبها الرجل. آخر صفة من الصفات الثمانية: المرأة كثيرة النكد، تبحث عن النكد بأي وسيلة وتستحضره. يدخل البيت بتبكي، مال أصل جدتي الله يرحمها كان عندها 102 سنة وماتت، الحمد لله ربنا سترها، وسبحان الله ما تكونش يعني ثقيل على ظلكم، لا والله كانت امرأة استطاعت يعني يعمل ايه؟ هو جاملها شوية، لا والله الأعمر بيد الله وربنا الله يراح الجنة، لا إله إلا الله سبحان الله يعني، أو يعني من باب المجاملة يا أخي جامل شوية. هو المجاملة دي ممنوعة؟ المجاملة غير ممنوعة والله يا أخوان. طيب نعرج بعد ذلك على الصفات العامة للمرأة التي يجب أن يفهمها الرجل، والصفات العامة للرجل التي يجب أن احنا تكلمنا عما تكرهه المرأة وعما يكرهه الايه؟ الرجل. أول شيء الله عز وجل لم يعطي الطلاق بيد المرأة لأن عاطفتها مقدمة على عقلها، طبيعة التركيب. بمعنى بنتها تصل 29 سنة لم تتزوج، كل ما تنظر ويحضروا عرس لزميلات ابنتها اللي هم اصغر سنا ب10 سنوات، المرأة تعود الى البيت تغلق على نفسها الغرفة وايه؟ وتبكي. البنت يعني قطارها توقف، الخطاب ما يرون هذا الجمال، ما يرون هذه الأصالة، ما يرون هذا الخلق. هي ترى ان ابنتها اسماء بنت ابي بكر، يعني هي كده فتبكي. اول ما يجيب الخبر ان صديقة لها اتت بعريس البنت تبكي، بكت اولا ايه؟ حزنا، وفي الاخر بكت ايه؟ فرحا. يوم العرس والبنت تترك البيت وماشيه تفضل تحت ظلها وايه؟ وتبكي. رجل متمالك ويحب ابنته، لكن امر الحياه ان لابد ان تذهب الى زوجها. المهم اول ما يخبروها ان ابنتها حامل تبكي، اول ما تلد وتمسك حفيدها تبكي، اذا طلقت البنت تبكي. فكله سبحان الله هذه عاطفه، ليست هذه تقليل من شأن المرأة، ولكن هذا تفريغ شحنة عاطفة مقدمة على العقل. الرجل عقله مقدم على عاطفته، عقله دايما يفكر، ولذلك تتهمه احيانا المرأة بالبلادة. يا اخي انت لا تحس لا تشعر، ويفكر يقدم الاول ينظر الامور 1 2 3. سبحان الله هي سبحان الله عاطفية، عاطفتها تنتج عندها رقة. هذه الرقة عندما لا يلاحظها الرجل تتكلس عندها، تعمل زي الجير اللي يتكلس. لأن المرأة، وهذا كلام لأولادي، إذا عاتبتك على أمر فإنها تحبك، وإذا انتهت عن عتابها تماما فلا تظن أنها شفيت، وإنما هي بدأت تنسحب نفسيا من حياتك. ثاني، إذا المرأة عاتبت الرجل يبقى ما زالت تحبه. أول ما تستدعي أن العتاب ملوش فايدة، خلاص مرة واثنين وثلاثة، أنت راجل مسلم خلي بالك من الأولاد، عندنا أولاد، هو لا يسمع بهذا الكلام. عامل زي أولادنا يستخدمون معنا وجودات في ديار الغربة فقه جديد اسمه فقه الأذنين. فقه الأذنين اللي ياخذ الولد كلام والبنت تاخذ كلام الأب والأم من أذن وتخرجه من الأذن الأخرى ولا كأن سمع. والرجل من ضيق أفقه والمرأة من ضيق أفقها يريد أن بنتها التي ولدت في سويسرا أو في الغرب والولد اللي يربي تظن أنه زي ابن عمه الذي ولد في الجنوب. لا، الموضوع مختلف، البيئة مختلفة. أنت إن رأيت ابنتك تصلي ولم تأتي لك بغير مسلم لتتزوجه وتطيع وتقول حاضر يا أبتي حاضر يا أمي، هذه ملاك طاهر يجب أن تحافظ عليها وتدعو لها. الولد كذلك، إذا رأيت مجرد أنه يحافظ على الصلاة ولا يدخن ولا يتعاطى مخدرات جميل، لا تطلب منه. يعني احنا في الجنوب ما زالت بعض العائلات تبكي إذا دخل الأب الأولاد يقف. أنت إذا قلت لابنك الآن قف عندما أقف، يعتبر هذا الكلام إيه؟ إهانة ولا مش إهانة؟ لأن طبيعة الدين، فإذا أردت أن تطاع فأمر بما استطعت. فالمرأة عاطفية رقيقة سبحان الله، يجب أن تلاحظ رقتها ولا تظن أن كثرة البكاء عندها هي صورة من صور الإيه؟ صورة من صور النكد، لا، وإنما يجب أن يكون الإنسان، يعني لا نريد أن تكون نساؤنا كهذه المرأة
عاشت 28 سنة زوجها يسومها سوء العذاب، تطلب منه الطلاق، تجتمع العائلة والجيران ورجعوها. مات الرجل فوجدوها على القبر تبكي. قالوا والله يعني تبكي على حال يوم 2 3 أسبوع، أسبوعين طبعا ممنوع زيارة القبور للنساء، شهر شهرين. فسألوها أنتم كنتم تطلبين الطلاق كل يوم تبكي على قبر؟ قالت سمعت من العلماء أن الميت يعذب ببكاء أهله عليه. رايحة تواصل إيه؟ توصل لك الرحمة. الله يرضى عنك خلف السي في بتاعك السيرة الذاتية، لا تأذن بعد موتك لأن إيه؟ يغلق باب الإيه؟ يعني أنا لا أعرف هذه المرأة بس يعني لا وأنتم كذلك. من الخير ألا نتكلم عن الخير فقط. كان حذيفة بن اليمان يقول كان الصحابة يسألون الرسول صلى الله عليه وسلم عن الخير وكنت أسأله عن الشر مخافة أن أقع فيه. يعني من باب العلاج أسأل إيه هو اللي يجب أن لا أعمله؟ ليه؟ لأن أنا إذا يعني الإبعاد أو طرد المفسدة أفضل من جلب المنفعة. يعني إبطال المضرة أفضل من جلب المسار. ليه؟ لأن كما قلت بالأمس التخلية قبل التحليل. المرأة رقيقة لا تجرح رقتها. السائل العربي الذي كانت قبيلة معينة بتائل البنات أحياء قبل الإسلام، قالوا له كيف تائل؟ فلدت كبد. قال أخاف عليها من جفاء أخ أو غلظة عم وكنت أخشى عليها من أذى الكلمة. يعني كان يخشى عليها من أن حد يجرح إيه رقتها بإيه بكلمة، فكان يخاف عليها. عن زي الهرة عندما تحب أبنائها تأكلهم خشية أن يتعرضوا للضياع. سبحان الله، هذا حب القاتل ومن الحب ما قتل. المرأة عاطفية رقيقة مسالمة. المرأة لا تحب المواجهة إلا إذا كانت غير طبيعية. يعني المرأة الطبيعية أنها إيه تستحي. وذلك عندما نسير مع بعض الإخوة في أي شارع في أوروبا أو في أمريكا أو أستراليا أو مكان، فمن الأسرة اللي هناك دي أسرة عربية، اللي عرفك يا شيخ مع أن المرأة مش محجبة ولا غيره، لا، الرجل يمشي وراه ب100 متر تمشي المرأة. طب ليه ما يمشي جنب بعض؟ هي إيدز يعني مرض عدوى فيروس فإيدز جنبها تشعرها سبحان الله. لا يمشي أمر طبيعي، وهو إذا تقدم يتقدم الأول. طب ما هي الله ذكرها قبل الرجل، ذكر كما قلت في المحاضرة ذكر حقوقها قبل الرجل، وذكر يعني ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال ويهب من يشاء إناثا، فهي مقدمة. والأم مقدمة على الأب سبحان الله. والإنسان سبحان الله العظيم إذا خير بين أن يذهب لأمه بالحج أو يذهب بأبيه يذهب بأمه أولا لأنها ضعيفة عايزة مساعدة. سبحان الله العظيم. لماذا أوصى الله الأم أكثر من الأب؟ لأن أنا وأنتم رأينا ما صنعه الأب لنا. الأب صنع لنا بعد أن كبرنا، أدخلونا مدارس وجامعات وأنفقوا علينا وزوجونا، فرأينا ما صنع الأب. لكن حمل وولادة وألم ولادة ورضاع وسهر، هضرب لكم مثال أبسط مثال دليل على مكانة الأم العجيبة. كله على مائدة الطعام وفي طفل رضيع رائحة بدأت تظهر، كل اللي قاعدين على المائدة الأب والأخوات ينظروا إلى الأم وكأنها ارتكبت مصيبة. هي بكل أريحية تقف وتأخذ الولد وتنظفه أو الرضيع والبنت وترجع وتكمل طعامها وكأن شيئا لم يحدث. وأخوه يعمل كده وأبوه يعمل كده، لا إله إلا أنت سبحانه. وكأن اللي أخرج الحرب النووية دي الأم، لا حول ولا قوة إلا بالله. فانظر إلى هذه الرحمة التي وضعها الله في رقة هذه الإنسانة، ثم بعد ذلك ننظر إليها تعملي إيه يعني؟ كل الأمهات يربوا. يا أخي لا تحبط الناس، لا تحبط الناس. أنا عايزك يعني لم يشكر الله من لم يشكر الناس. سبحان الله. أنا أتمنى كل أب في كل وجبة غداء أو عشاء يذكر الأولاد: ولد قبل يد أمك اللي جهزت هذا الطعام وتعبت وعندها هشاشة عظام وعندها كارثة الركبة وعندها هي عبارة عن مستشفى متحركة. سبحان الله.
من الهم والغم سبحان الله. فيعني اشكروها جزاك الله خيرا يا امي بارك الله فيك. الولد يقول ايه؟ يعني ايه يعني؟ ما كل الامهات تطبخ، كل الامهات وكأن احنا مسخرين. لا. ولذلك الغرب في امور في فطرته لم يلعب فيها. كيف؟ الفقهاء اجمعوا على ان الولد لما يبلغ، الولد بالذات لما يبلغ ليس له عند ابيه وامه حق لا في مال ولا كسوه ولا شيء، الا قال العلماء التعليم ان كان فيه نابغه بس. يعني ابني بعد ما يبلغ عنده 14 15 سنه 16 سنه اخذ المرحله الاولى قبل المرحله المتوسطه وقبل الدخول الى المرحله الثانويه، ليس له عندي حق لا في اطعامه ولا شرابه ولا الا التعليم لو كان فيه متفوق. اما ما يصنعه الاب والام مع الاولاد الذكور بعد 16 الى 66 ده يعني ده تفضل. ابناؤنا للاسف يظلوا في الجنوب، نعلمهم وبعدين نزوجهم ونشتري لهم بيت ونجهز البيت، واحيانا من سوء ادب الولد يقول والله يا ابويا اصل خطيبتي عمة خالد بنت اخو عمها عندهم عيد ميلاد وانا عايز هديه. لا هو انت مسؤول عن خطيبتي ومسؤول عن اللي خلف خطيبته واللي انجب خطيبته واصلا. فالولد متصور انه اشترى الاب والام. الغرب اخذ جزء صح وترك جزء اخر. الجزء الصحيح ان الولد قد ينفصل للعمل ويعتمد على نفسه سبحان الله، وقد يقطع الدراسه ويذهب للعمل ثم بعد ذلك يكمل دراسته بعد سنوات، هذا شيء طيب. ولكن نحن في بيئتنا للاسف العربيه فهمنا المساله غلط، لان النبي صلى الله عليه وسلم وهو في 13 من عمره كان يرعى قراريط في مكه للغنم ويساعد ابا طالب عمه في الانفاق على اولاده 10 الذين كانوا يعني تحت وطأة الغلاء وقلة الموارد، فكان يعين عمه وليس ابناؤنا اشرف من النبي صلى الله عليه وسلم. اذا هذه منظومه مهمه. الولد يغضب اذا لم يشتري له ابوه سياره، مش مفروض عليه، ليس مفروضا على الاب ان يشتري. والله من السعه خير وبركه، ما فيش سعه تهمك. فالرجل لا يحب يعني قلت ان صفات المراه هي العاطفيه والرقه وانها مسالمه. ايضا المراه بطبيعتها متعاونه. انت لما تعملوا افطار جماعي في رمضان، من بالله عليكم اللي بيقوم بمجهود الطبخ والاعداد من؟ وبعد حتى في رمضان امر يحصل عجيب. طبعا عندنا نفس القضيه. يعني هنا ايه اللي يحصل؟ هي تتعب من قبل العصر في الوقوف في المطبخ، تعد الانواع، وبعدين حولنا شهر الصيام الى شهر طعام، المهم وبعدين عند المغرب طبعا الطعام، وبعدين كل واحد يبدا بالنقد. الشرب ما فيهاش ملح، البتاع دي الزيت زياده وانا عندي كوليسترول، الموضوع ده فيه دون. انت عايز هو ايه الموضوع ده؟ بعد ما ياخد ينتقل الى غرفه المعين، شاي، قهوه، وانت في كافيه ولا في مطعم ولا المهم، وهي تبتسم حاضر ان شاء الله. الولد بيبكي جوه حاضر ان شاء الله سبحان الله. بعد ما يخلص ياخد الاولاد الذكور يلا نصلي، ودي مشركه يعني مالهاش في الصلاه. لا حول ولا قوه الا بالله. هي يا عيني تقعد لغايه الساعه 2 تزيل اثر العدوان سبحان الله. تاخد الاطباق بالله. هل هذا من العدل؟ لا من العدل ولا من الفضل، هذا ظلم. النبي صلى الله عليه وسلم لما كان في مهنه اهله، انا ارى ان صلاه التراويح وان كانت سنه للرجال والنساء نعمل مناوبات في رمضان. يا فلان انت عليك يومين البيت سبحان الله، وانا اروح اصلي العشاء والتراويح، وانا علي يوم البيت واخد بالي من الاولاد وانظف انا عايز واحد راجل ابن راجل يعمل هذا الكلام سبحان الله. والله لو كان لكان مسلما بحق لسر به رسول الله صلى الله عليه وسلم. لكن وبما اننا لا نحب ان نسر رسول الله، ولكن الشيخ عمر جاي يقلب علينا الزوجات ويروح من الدعوه واحنا فباجي استقبلكم ان شاء الله باذن الله. فالمراه عاطفيه ورقيقه ومسالمه ومتعاونه، ولكنها من طبيعه تكوينها النفسي متردده. المراه لا تاخذ قرار سريع، دائما ايه تقول راي ترجع فيه. طبيعه العاطفه. الرجل صاحب قرار، هذه طبيعه تكوين لا اله الا الله. بمعنى المراه كلما اقتربت من الدين كلما قل ترددها وكلما وضحت لها الصوره.
لأن الله هو الذي يريها أين الحق وأين الباطل، وأين الصواب وأين الخطأ. سيدنا إبراهيم بناء على الوحي الأعلى أخذ هاجر وولده إسماعيل وقال رب إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. لو كانت هاجر امرأة من موديلات العصر الحديث تقول له أسكنت إيه؟ السكن ده عبارة عن إيه؟ ما هو السكن؟ عبارة عن بيت 4 جدران وإيه؟ وسقف. ده السكن؟ سكن فلان. يعني إيه سكن فلان؟ بيته. طب الصحراء القاحلة هذه في هذه الأيام من 6000 سنة هل تصلح للسكنة؟ قال ربي إني أسكنت. اكتشفنا أن السكن ليس في الدار ولا في القصر ولا في الله، السكن في الداخل، السكن جوه. سبحان الله. وذلك ربنا قال ومن آياتي أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. لإيه؟ هو السكن عن بيت؟ لا، السكن ليس البيت، السكن الداخلي. ما كانش عندي سكن داخلي لم أسكن ولا في أحسن القصور. يعني أحيانا يدخل الإنسان بيوت سبحان الله يسير بها بالسيارة يعني ليالي وأيام سبحان الله، ولكن أشعر من صدر من قبل رغم سعة المكان. المكان بسعة الصدور لا بسعة القصور. سبحان الله. كم من قصور كالقبور تماما. سبحان الله. وكم يعني أصحاب الكهف قالوا لإخوانهم فأووا إلى الكهف. الكهف هذا فيه صفتين، الضيق والظلمة، صح ولا لا؟ الضيق والظلمة. فأووا إلى الكهف. ماذا قالت الآية بعدها؟ ينشر لكم ربكم من رحمته. يبقى الناس مرتبط بضيق المكان ولا بسعة السطر؟ سعة السطر. سبحان الله. إخوة يوسف ضربوه على يديه كي لا يتعلق بالجب فوقع ونزل، وكانت كف جبريل تحت قدميه. فماذا يعني صنعت اليد التي ظلمت وضربت؟ جاءت عليها يوم من الأيام دخلوا على يوسف في مصر يا أيها العزيز شو الكلام مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا. اليد اللي كانت عليا صارت ايه؟ شوف انظر الى تغيير المسائل. الانسان لما يظلم ويدعي انه قد ظلم اخي، والله ان الحديث الذي يرعبني عندما احضر اي عرس من اعراس المسلمين مع الحمد لله مفيش اسبوع يمر الا وازوج المهم الحمد لله رب العالمين، لكن لما اقول للولد العريس خلي بالك اتق الله، الرسول يقول النساء عوان عنده زي يعني اسيرات، فلينظر احدكم اين يضع اسيرته. حطها عند مين؟ عند اللي بيبتسم ولا عند اللي بيمد يده؟ وعند سبحان الله. ولذلك المرأة الصالحة مع شريح بالامس قالت له يا ابا عبد الله انا لا اعرفك وانت لا تعرفني، لا نعرف بعض. حتى قلت لك من قبل لو الخطبة 10 سنوات والعقد 20 سنة ايضا لا تعرف النفوس الا بالتعامل داخل بيت واحد دون تكلف، لان احنا بنتكلف الاول. احيانا ياتيني من يريد الزواج والناس تبتسم مع بعض، احضر العقد والكل يضحك والكل يبتسم وحماني ربت على كتفه وحماتي ما شاء الله تبتسم بسمتها يعني من امريكا الجنوبيه الى الصين سبحان الله. بعد 2 3 يجوا للطلاق. الابتسامه بتاعت الصين لامريكا الجنوبيه دي ما خلاص اصبح ايه؟ ثقب ابره. والحمام خلاص يا شيخ عايزين طلاق. اين النفوس التي فالناس سبحان الله العظيم يعني اذا كنا في الخير ابتسمنا وكنا في غير ذلك انكرنا الجميل. وانا اقول الانسان يعني يرى او هطرح سؤال على الازواج. عندكم بنات، هل تتمنى وانتم صادقون فيما تردون عليه ان تزوج ابنتك لرجل في مثل اخلاقك؟ طرحت هذا السؤال على المريدين عندي في دبي، كيف كانوا صرحاء جدا لانهم مربيهم من اكثر من 10 سنوات. بقول لهم يعني تتمنى الواحد منهم يزوج ابنته لواحد في مثل اخلاقه؟ الحرام عليك يا شيخ. لانه لا يستطيع بنته دي حته اغلى منه صح؟ ده مش عايز يرميها الى التهلكه، القى بابنتي الى التهلكه سبحان الله. تخيل ابوها طيب وحنون وامها طيبه وهو والعياذ بالله لا يقع يا ستار يا رب. وبعدين مفيش ابتسامه، مفيش كرم اخلاق. فانا اراك
ان احنا بس نتريث نستخير ونستشير، وربنا يزوج بناتنا الى من يرعاهن، ويزوج ابنائنا بمن ترعى حقوقهم ان شاء الله رب العالمين. فالمرأة بطبيعتها مترددة، ما تاخدش قرار، فلا تغضب منها اذا اجبرتها على اعطاء قرار يعني صعب. من ضمن طبائع المرأة السلوكية، هذا الكلام كله للرجل وللمرأة، انها ثرثارة. وقلت لكم من قبل عملوا احصائية في منطقتنا العربية، وجدوا ان الرجل العربي يتكلم 7500 كلمة في اليوم، اما المرأة فسلمت لنا وبورك فيهن تتكلم 11500 كلمة في اليوم. انا عايز اخواننا اللي بيتابعوا الحسابات يقسموا كده على ال10 ساعات اللي هي مستيقظة فيها الصيف، يعني كلام سبحان الله. يبقى الزوج والزوجة كل يوم يتكلموا 18000 كلمة، منهم 20000 كلمة غلط. سبحان الله، من ال18. فالكارثة امسك لسانك، ليس كل من يعرف يقال. فالقضية يعني لا داعي، نحن أمة نهينا عن الفضول، والفضول يقتلنا. يعني من الواجب في الخطبة ننشر خبرها أم نسر أمرها؟ طيب ليه في اللغة العربية في جمال اللغة اللي ما يتدورش اللغة صعب بصراحة، في خطبة في خطبة؟ ليه؟ خطبة أنا الآن أخطب خطبة ذاك على مكان مرتفع ففيها رفع، الخطبة فيها مذلة للعريس ويتقدم، لو سمحت يا عمي ممكن تزوجني؟ سبحان الله، ده المرة الوحيدة اللي دلنا فيها، المرة الوحيدة. بعدين لما بس سلمني انت الأمانة فسوف ترى يعني. فالخطبة فيها مذلة، يعني الإنسان فيها يعني سبحان الله العظيم. فالمرأة بطبيعتها ترتبط، ونحن نهينا عن الفضول. يعني ايه الفضول؟ من الواجب إذا رأينا سيارة غريبة أمام بيت جيراننا، عريس جاي مع يخطب البنت مع أبيه وأمه في السر الساعة 8 مساء، الفضول يقتلنا. يجيبوا الولد الصغير أو البنت الصغيرة، مين كان عندكم الأحسن؟ لأن ضيوف أقارب. البنت تقول لا والله ما أعرفش، مش عارف. يقول البنت دي مش عارف، مش تدينا خبر دي لئيمه زي امها، هاتوا الولد. شوف الفضول وصل لغايه فين. طب انت الضيوف اللي كان عندكم دول، الولد ثرثار بقى وطلع ده جايين يخطبوا اختي حتى بعد ما مشوا بابا مش موافق وماما مش موافق، هو ده ادى نقل الجلسه السريه الى الى CNN والجزيره الفضائيه وغير مباشر. الفضول هذا يسبب للطرف الآخر الكذبة. يعني ازاي؟ واحد يحب يسأل عن الأمور، يا فلان السيارة اللي انت عندك أو الساعة اللي في يدك دي بكام؟ لا والله يعني الحمد لله ثمنها كان كويس. كم يعني؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. يعني والله ب1000. فهي مش ب1000، هو خايف يقول له ب3، يحسب له يقول انت راتبك كله 2000 في ساعه 3 يقول له 1000. بعد اسبوعين 3 يكون نسي المسؤول، يقول له ما قلتليش يا فلان هي الساعه دي بكام؟ سؤال تاني يقول له 1100. وقال له ان كنت كذوبا فكن ذكورا. يبتدي كل مره يعني شوفوا خلي بالك، كثره الاسئله تلك عن هذا الامر كذب المسؤول توضع سيئاته في ميزان السائل. فاهمين ولا مش فاهمين؟ اكيد فاهمين. لانه هو الذي اجبره على اجبره كده. فانا مالي ان الضيوف ياتوا الى البيت وان دول فلان خاطب او مش خاطب او ولا تقفوا ما ليس لك به علم، ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. كثره الاسئله تحرج الناس. طيب المراه بعد ثرثاره الان مستهلكة، يعني هو مستهلكة عند الرجل، لأن الرجل يظن أن كل ما تشتريه فضول الأمور، لكن هي تعرف ما الذي ينفقه بيتها. يعني إحنا كرجال هل نعرف
ما سعر المواد التنظيف البيت والصابون والمسحوق والى اخره، هذا لا نعرفه، هذا لا نعرفه. واذا سالنا ادخلنا انفسنا فيما لا مجال فيه، فلا نظن انها مستهلكه كالاسراف، لا، ولكنها مستهلكه لطبيعتها. من طبيعه المراه انها رحيمه، اذا رات منظرا تبكي تجد نشره الاخبار سبحان الله العظيم يعني ترتاح. الرجل يرى نشره الاخبار من سوريا يقول لك اخدم على القناه الثانيه، هتقول القناه الخامسه، مش عايز يسمع. لكن المراه بطبيعه، والله ان المشاكل التي تحدث في عالمنا هي خير للمسلمين. الشهر الماضي اخ سوري فاضل يقص لي قصه والله يعني شعرنا جدا منها، لان الناس بفضل الله تتغير الى الافضل نتيجه المشاكل. استدعوا رجل من حمص يستلم جثه ولده من الثلاجه المستشفى، فذهب فتحوا وجد جثتين، جثه ولده وعرفها، وجثه شاب لا يعرفه ولكن فيه النفس، فيه شهيق وزفير. فقالوا له مين ولدك؟ فاشار الى الذي على قيد الحياه، وترك ابنه وذهب وطببه وشفاه الله رب العالمين. ده من نتيجه المشاكل سبحان الله. شاب اخر عنده 29 سنه يعذبونه كي يسجد على الصوره الخيبانه ويقول لا اله الا فلان، الولد يأبى. بقيه الشباب يقولوا من باب الايه؟ انتهى التعذيب. فبعد ما افاق من شده التعذيب قال له زملائه يا اخي احنا خدنا فتوى من العلماء نحن نقول هذه الكلمه بالسنتنا وربنا لم ايه الا من اكرهها وقلبه مطمئن بالله. قال الولد الشاب انا لم اصلي طوال حياتي، ولما بدا في التعذيب نويت ان اصلي فرفضت ان تكون اول سجده لي لغير الله رب العالمين. اذا الامه تنتج الله. هو انتم تظنوا ده على المستوى العام، على المستوى الخاص تظنوا ان المشكلات اللي بين الزوج والزوجه كلها شر؟ لا، بالعكس بالعكس. شوف احفظوا هذه: من صبر على سوء خلق زوجته اعطاه الله مثلما اعطى ايوب على صبره، ومن صبرت على سوء خلق زوجها بنى الله لها قصرا بجبال قصر اسيا امراه فرعون. نفرح ولا ما نفرحش؟ بس مش كلكم ايوب وكلكم اسيا، لا يعني هذا كلام في العلم، هذا كلام في العلم. كل واحد والله الراجل ده حاسس بينا من اب حنون على بس مش اسيا يعني من الدرجه يعني، ما هو مش فرعون هو برضه يعني القضيه نسال الله السلامه يعني سبحان الله. اصلحت ما بين زوج وزوجته مره، وبعدين كان للاسف ام زوجته موجوده في الصلح، فبعد ما انتهى الصلح وخلاص وقاموا والكل فرح بتاعه، قلت يا اخي بارك الله فيك، كان النبي صلى الله عليه وسلم يطعم عائشه في فمه يناولها ويسال التفاحه اللي اكلت منها او الفاكهه من اين اكلت، فياكل من المكان الذي اكلت منه ويشرب من المكان. مش واحد يقول لك هي شربت منين امكم؟ طب هاتوا لي كوب تاني، سبحان الله. كان يشرب من المكان سبحان الله. فاعزها الله بارك الله فيها ام زوجته، وقفت فتطرق له على المكتب عنده: سامع الشيخ ماذا يقول؟ الشيخ يقول كان النبي يطعم عائشه في فمها. اسمع الكلام. قال ايوه عائشه مش ابنتك مش ابنتك. سبحان الله العظيم. وفشل الصبح مره اخرى. فلوس طيبه والله ما شاء الله. بياخد الشيوخ منهم عصبيين كده. المرأة بطبيعتها عندها عجلة في الأمور، عاطفتها متوقدة وتحب العجلة، تسألك 20 سؤال عن الموضوع. اشتريت الدواء؟ ان شاء الله. مش عايز ياخد الدواء اصلا، مش عارف. مريت على الصيدلية وجبت ده؟ مش عارف. ولا سابع مرة تسأليني فخلاتها ايه؟ تشعر انها احبطت. يا اخي انا عامله على صحتك وحريصة على، فانت خذ استعجالها لانها تستعجل في الخير. لو استعجلت في الشر صح، انت تستعجل في الخير يعني سبحان الله. ثم المرأة بطبيعتها غير عقلية، ولذلك يحزنني دائما في بعض البيئات أجد فعلا هذا المنظر القبيح الذي أتمنى أن لا أراه. المرأة حامل وطلعت الولد الصغير الرضيع في عربة الأطفال، ومع حقيبة فيها أغراض الاثنين يعني
وزنها 4-5 كيلو، عندها العمود الفقري وعندها الحمل، والاستاذ ابو حسن ماشي كده ايه جنبها ما شاء الله. لا احب هذا المنظر، لا احب. انت عضلي، سبحان الله العظيم، رغم عضليات الرجل اذا حمل ولده لمده ربع ساعه ذراعه يكل يتعب رغم عضله، لانه غير مؤهل نفسيا، غير مؤهل نفسيا. وبعدين الرجل ليس عنده الصبر على الاولاد، يقول له بس الولد لغايه بس ادخل المطبخ وبعد 10 دقائق خد ابنك، مش حتى خد الولد، لا ابنك يعني سبحان الله العظيم. فهنا تكمن الكلمه سبحان الله. فهذه بعض من صفات المرأة التي يجب أن يلاحظها الرجل. أما صفات الرجل فهذا هو موضوع حديثنا إن شاء الله بإذن الله في المحاضرة الثانية. أترككم تلتقطون أنفاسكم مني حتى أكون رحيما ولا أقول كلام يعني وطب كلام آخر، وتنشطوا أنفسكم مرة أخرى ثم تعودون إليه. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.